تاع les rappeurs اللي كلاشيو الدوله، ماشي كاع، mais 90% كاع يديروها على جال ال buzz. ماشي سامعين كاع، تلقاهم عايشين الله هانيه bien، ما عندهم حتى مشكل، ويكلاشي الدوله parce que باش يبان شغل street credibility، راك فاهم، شغل la crédibilité de la street، باش يبان thug يكلاشي الدوله. هاي ليك علاش يكلاشوا الدوله. باكو يحشوها لكم ويقولوا لكم زعما كدا وحنا مقوده، ما كان مقوده، ما كاين والو. l'équipe حنا نعرفوهم كاع، انا نعرفهم كاع، انا نعرفهم كاع كاع كيما راهم، نعرفهم كيفاش عايشين، واش عندهم واش ما عندهمش. تسمى واحد ما يجي يكذب عليكم. ومانيش نقول هكا باش نكلاشي les rappeurs ولا، والله العظيم ولاد بلادي، علاش نكلاشيهم خو؟ انا راني عايش في فرنسا، راني ندير في الراب، ماشي rap français وماشي rap algérien، راني ندير في Soolking، Soolking rap، فهمت؟ راني ندير Soolking rap، مانيش هنا باش نكلاشي ولاد بلادي، ça sert à rien. وهاد العبسه ما حتزيد فيا والو، ما حتنقص فيا والو. اني هنا باش نهضر la vérité. انايا تعرفوني خوتي، كل خطره صرا حاجه ولا نهضر دائما نحب نقول la vérité يا خو، فهمت؟ Bon voilà، دوكا قلت لكم هذه الاغنيه انا je m'en fous، ما تزيد لي، ما تنقص لي، ما تزغد فيا والو. Non mais c'est تبهديله، راه تبهديله، واش راك دير نتايا شغل؟ يا خو انا حبيت نقول حاجه، حبيت نقول حاجه. وعلاش par exemple انا نهضر على les rappeurs، ماشي نهضر على les comédiens وكذا، parce que هادوك خدمتهم. باش تفهموا يا اللي كنت تهضروا على سويزي وكاع، سويزي خدمته، سويزي c'est normal، انا je comprends هاد العفسه، c'est normal. سويزي يدير عفايس لل vote ولا قروابي، مروان MGZ يدير عفايس، c'est normal خو، il représente كيما يقولوا يريبريزونتيو هاد العفسه، شغل اللي يقولوا للناس voilà كدا، c'est des humoristes. انا اللي حبيت، انا les rappeurs اللي تقلقني، علاش تقلقني؟ دوك نقول لكم. مانيش نقول les rappeurs زعما ما عندهمش droit يقولوا روحوا تفوتي ولا لا، لا، عندهم droit يقولوا روحوا تفوتي، بصح كاينه حاجه. دوكا يعني انت parce que انا سمعت قال لك زعما حنايا رانا درنا هذه الغنيه، هادو هما les rappeurs قال لك هما داروا هذه الغنيه، parce que انا على حسب واش سمعت في الغنيه، وإلا نكذب قولوا لي، قال لك حنا درنا هذه الغنيه يعني باش زعما البلاد تتسقم وحبينا نبدلوا العقليه وباش الناس تروح تفوتي. استنى استنى، باش زعما البلاد تتسقم و les gens يبدلوا العقليه تاعهم ويروحوا يفوتيو. صح معليش يا اخو، انا je veux bien، والله العظيم غير je veux bien يا اخو، معليش. تبدل بغنيه وكان. لا لا، استنى استنى. الحاجه الاولى، حبيت دير غنيه على ال vote، حبيت صح دير غنيه لبلادك، حبيت صح تسقم بلادك ودير غنيه على ال vote والناس تروح تفوتي، يا خويا sacrifier ديرها وحدك. ماما الجيريا درناها ما تجيب. استنى، ديرها وحدك، voilà يعطيك الصحه، ديرها وحدك. علاش تستنى حتى هما يعيطوا لك ويخلصوك؟ ما تجيش تجوزني كعبه. ويجي يبروبوزي لك الكبش تاعهم. استنى، ما تجيش تجوزني كعبه زعما شغل تقول لي انا درتها من قلبي وكذا. درتها من جيبك ماشي من قلبك، ما تجيش تحشيها لي كاع. علاش تستنى حتى الدوله تعيط لك وتخلصك باش دير غنيه على ال vote parce que تحب تسقم البلاد؟ ما تحرش بيا وسمك. اذا انتم راكو دايرين في بالكم باللي les fans تاعكم كباش، انا على بالي بلي les fans اللي راهم يسمعوا في ال rap algérien ماشي زوافره، على بالي بلي الناس على بالها واش يتسمع وراهي فاهمه العقليه. Donc ما تجيش تجوز الناس كوافا وتقول حنا نحبوا البلاد وانا حابينها تسقم. ما تحب البلاد، ماك حابها تسقم ما والو يا اخو. انت راك حاب تجيبك، انت كنت مريح، جاتك تشيبا سخونه، قالوا لك دير كوبليس شحال 8 mesures، درتو 8 mesures كاش 10 ملايين الواحد، رحت درتها، هذا ما كان خو. دوكا نهضروا على les anciens. استنى، راني جاي، هذوك راني جاي، انا اللي نهضر على جدد. جدد علاش يا خو ضاقت لي؟ Parce que والله غير جدد هادو ما كنتش حاب نكلاشيهم ومانيش حاب نكلاشيهم، هضر juste la vérité، راك فاهم؟ علاش نكلاشيهم خو؟ انا كي كنت في الجزائر هما ما كانوش même pas يرابيو، كي رحت من الجزائر باش ولاو يرابيو. هذا c'est la même chose هكا الراب تاع الجزائر. راح نكلاشي انا دوكا، ما تمسخرش بيا. ال problème يافونسي. استنى، علاش ضاقت لي؟ قال له شوف المراكه داروها ثاني. ماشي كيف كيف خو، المراركه في هذيك الاغنيه كلاشاو الدوله. والمراركه يوم روحهم في الزبل تروح ترمي. لازم لا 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 لا، المراركه في هذيك الاغنيه تاع ال vote كلاشاو الدوله خو، روح اسمع les paroles. بلا حشمه يهضروا على المراركه، هربوا المراركه. فهمتني؟ Donc ما نهضرش على المراركه، انا نهضر، انا ما جيتش باش نكلاشي les rappeurs، والله يا خاوتي ما جيتش نكلاشي les rappeurs، جيت برك باش نقول لكم ما تسيوش تجوزونا كوافا يا خو. هاد الطريق جزنا عليها حنايا، على بالنا واش كاين. راك تهضر لنا زعما شغل حنا ما على بالناش، زعما شغل حنا jamais جات لنا الدوله قالت لنا غنوا على ال vote، اروحوا ديروا tournée على جال ال vote. عم بالك jamais جاو لينا وقلنا لهم لا لا، normal خو. Jamais ما تجيش تجوزني كعبه يا خو، سي جوز كعبه الناس اللي ما يعرفوش، جوزهم شغل كوافا ما على بالهم، بصح انا ما تجوزنيش كافي، انا نعرف. الراعي اللي يسوقك نشفالو كي كان في التروب. يعطيك الصحه، هذه حاجه الاولى. Deuxièmement، عرفت اللي قلقتني بزاف، عرفت اللي هذيك شغل نض الصباح، والله والله يا خاوتي نض الصباح شفت هكذايا. والله نزيم وجامشو وناس كانوا راقدين، نوضتهم، قلت لهم والله ماشي داقت لي زعما على جال les rappeurs راحوا غناو على ال vote داو تشيبا، ماشي هادي حاجة اللي داقت لي بزاف. نقول لكم شنو هي. كاين واحد زوج les rappeurs، كاين واحد زوج اعتارس تاع شكوبي حاشاكم، حياتهم كاع هما يدوا في تشيبا، داو كاع دراهم، مازال ما شبعوش. هذه وحده. و deuxièmement يدوا في طريقهم هادو المصاغر اللي هم طالعين. وهاد الناس يوسخوا لهم، اسمح لي، يوسخوا لهم في l'image تاعهم. يروحوا وحدهم. فهمتني؟ يدوا معاهم في هادو المصاغر. يا خويا انا المصاغر، والله يا خويا هادوك مصاغر على بالي بلي زواولا خو، c'est normal خو، c'est la première fois، مازال ما مش شايفين في الراب، c'est la première fois، c'est la première fois جاو proposaو لهم دراهم، jamais proposاو لهم دراهم، c'est la première fois جاو proposاو لهم دراهم وكذا، شغل خلعوهم. يا اخو انا والله ما ندير عليهم هذوك، والله même يكلاشيوني يهضروا عليا، والله normal ما نديرش عليهم يا، parce que انا نيتي ماشي باش نكلاشيهم. انا اللي قلقتني les anciens هذوك اللي كانوا معاهم، وعلى بالي بلي هما اللي عيطوا لهم، les anciens هذوك هما اللي عيطوا لهم. صوقوا فيهم. فهمتني؟ يسوقوا فيهم، voilà. هذوك les anciens خو، هذوك les anciens خو، كيفاش نفهمك يا ربك؟ حياة كوبلي وتدي في دراهم خو، درتو les tournées، درتو شكوبي. ما خلصتوش ديتو الناس. دراهم، ما خلصتوش الناس، ديتو les tournées، كليتو الرشوه، ما باليش انا خدمتو مع الوزاره، شديتو les pages تاع الوزاره، شريتو كرارس للناس، ما على باليش وشنو وين خو. c'est bon، ما تشبعش تايا، مازال ما تشبعش خو، مازال ما تشبعش تايا، voilà. وزيد nouvelle génération هذه اللي طالعه bien، زعما اللي طالعه مليح، حبيتو تزيدو تقعروها وتدخلوها في هاد ال délire، وعلاش خو؟ يا خو حبيت تشابشا، حبيت تضرب شيتا ودي تشيبا ودير رشوة وكاع، يا خو ديرها وحدك، ما تعيطش لهادو les jeunes، ما تعيط لهمش خو، ما تعيط لهمش. وزعما شغل lavage cerveau، شغل لا احنا درناها parce que نحبوا البلاد. الشعر ما درتهاش parce que تحب البلاد، انت درتها parce que ديت تشيبا. ما تجيش تحرش بينا كاع حنا. انا personnellement ما هضرتش على parce que غنيتو على ال vote. عندك droit تغني على ال vote خو، عندك droit تغني على ال vote، عندك droit تغني على ال vote، بصح كي تغني صح دير غنية نتايا، احكي على ال vote واحكي فيها صريح، احكي فيها الصح، ما تحكيليش لازم نسمع صوتي parce que انا جزائري. هضر la vérité كيما المراركه هضروا في les textes تاعهم. سمعت المراركه واش قالوا في les textes تاعهم؟ فهمت؟ المراركه قال لك الدولة ليش شايدتنا دوكا ماشي سامعه بينا، وحنايا هادو الخرده رانا حابين نحيهم. فهمتني اش حابين نقول لك؟ ودوكا حنا نهضر على عفسه اللي قلقتني بزاف، هاد العفسة قلقتني بزاف بزاف قلقتني. انت كيك تهضر، هادو ما هادو اللي راهم يهضروا يقول لك انا راني حاب نبدلها parce que ال vote مانيش عارف. انت كيك تهضر، est-ce que هادو اللي عيطوا لك على ال vote، هادو اللي عيطوا لك باش دير غنية على ال vote، est-ce que مباري يعيطوا لك في عفايس واحد اخرين؟ قول لي، est-ce que مباري يعيطوا لك par exemple يقولوا لك ارواح نخرجوا لك؟ لا لا سنة زعما الغنى حنا، est-ce que هادو داروا قيمه؟ داروا لنا قيمة حنايا. عباك باللي كاين غير دزاير، كاين غير دزاير، اسمح لي جمال، كاين غير دزاير اللي ما عندهاش Deezer، Spotify، iTunes، ما تقدرش تشري en ligne. كاين غير دزاير اللي ما عندهاش chaîne hip-hop وين نجوزو les clips تاع المصاغر هادوما، ما كاش marché hip-hop. كاين غير دزاير اللي l'artiste لازم مدراهمو. لازم يمد كلش مدراهمو. حنا مدينا يا خو، مدينا بزاف، parce que على بالي دوك يبداو يهضروا حنايا ما نديروش الراب على جال جيبنا. كاع قلتوها، كاع قالوها، حنا ما نديروش الراب على جال دراهم، حنايا ماشي سامعين الشعر. نتوما كاع كذابين. حنا درنا الراب، مدينا دراهم من جيبنا كي كنا بكري نديرو راب، ودوكا رانا نديرو راب ونسحقوا دراهم. انا ماشي كذاب، انا ندير راب ونسحق دراهم خو باش نعيش، parce que ليك وين راني عايش خو، راني عايش في chambre انا وصحابي، فهمت؟ انا واحد ما مدلي، الاخر جاي يحكي لي في حياته ويقول لك نعيش في الزنقه، روح تشوفني كيفاش راني عايش. انت ما تعرفش كيفاش انا عشت، ما تهدرش كاع، ما بالكش كاع كيفاش نعيش انايا، تسمى ما تهدرش كاع نتايا، انت صغيور، فهمت؟ دوكا فهمني يا هل ترى انا هذه الدولة est-ce que عطاتني حاجه، ماشي كشعبي، قبل ما نكون زعما كمواطن، est-ce que عطاتني حاجة en étant un artiste؟ هاي عطاتني كش عفسه انايا زعما؟ قول لي، عطاتني يا ربك دير كليب تحطو، يجوا دراري صغار، bon ما يعرفوش الله غالب، يجوا دراري صغار يحكموا الكليب تاعك يعاودوا يحطوه كاع في يوتيوب. اليوتيوب تاع الجزائر ماشي protégé خو، يوتيوب تاع الجزائر ماشي protégé، ما تمسخروش بينا. صح les artistes كي تجوزو في la radio ولا تجوزو في la télé نتوما est-ce que تدو دراهم؟ est-ce que l'ONDA، اسمح لي، est-ce que يعطيك؟ est-ce que الدوله، est-ce que l'ONDA تعطيكم دراهم؟ واذا عطات لكم دراهم شحال ما تعطيكم دراهم كي تجوز في la télé ولا تجوز قدام؟ هيا قولي، فهموني دوكا، يرحم باباكم فهموني. يا لك تقولوا انا حابين نسقموها، حبيت تسقمها، بدا بهاد العفايس خو، ماشي تبدا بكليب تاع ال vote اللي تدي فيه دراهم. رجعوا البيار. فهم؟ ما تبداليش بكليب تاع راب اللي تدي فيه تشيبا خو. حبيت تسقمها، ابدا بهاد العفايس، ابدا روحك روحك روحك، مد لها قيمة يا خو، روح روحك مد لها قيمه، فهم؟ كي يعطوك حقك، انت حقك ماكش تديه خو، حقك ماكش تديه، تحوس. تبع في الجواري هادو. والله ما تمسخروش بينا يا خالتي، والله العظيم انا، والله العظيم انا ça fait longtemps ما ضربتش طلع على ال rap algérien واش راهم يديروا، ما ضربتش طلع على كدا. كي ضربت طلع كرهت حياتي خو. اياه خوا، هكذا مازالها شغل كاسكروط وكاس jus باش تغني وكدايا. ما تمسخروش بينا، ما تمسخروش بينا. الواحد عن بالو تبدلت خوا، مازالها هكذايا casse-croûte frites omelette وكاس jus يديك تغني خو. ما تمسخروش بينا خو. شكون يديك؟ ما تمسخروش، ولي لعقلك jeune، ولي لعقلك خو. انا مانيش نكلاشي فيهم، والله راني كلاشي في هذوك زوج les anciens، عزو كريم الكانغ، هذوك راني نكلاشي فيهم. الباقي المونغول هذاك. الباقي وين voilà. يقيدكم هذا؟ الباقي والله ماني نكلاشي فيكم، والله وراسي ما العزيزة ماني نكلاشي فيكم. au contraire انا عجبتني génération جديدة parce que لقيت باللي شغل عندكم talent، تخدموا مليح. والله ماني نكلاشي، بصح ما تزيدش تجوزني كعبه خو، ما تجوزنيش كاع كعبه وتقول لي زعما كدا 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 كدا، ما تقوليش. تعرفوا الكواليس. voilà، حنا دزنا عليها هاد الطريق وما تمسخروش بينا. ما خاوتي. تبدل والو باش تقول لي تبدل. يا ربك، génération اللي كانوا يهضروا، génération تاعنا اللي قبل تاعهم هذه، تاع حنايا، سامدكس، عيسى، هادوما صح كانوا les clashs وكذا. بصح يا خوتي je préfère les clashs ولا هكا تبيع روحك خو. je préfère les clashs، هذاك يكلاشي هذاك وكذا، ولا تروح تبيع روحك للدوله. ما تمسخروش بينا خو. vrai mouvement تاع hip hop صح مخلط. والله خو ما معليش clash وكذا منا، واللي كانوا يقودوا للدولة كانوا باينين، كنا كاع نعرفوهم. بكري لهم يسوقوا فيكم اليوم، هادو هما اللي كانوا قوادين الدوله. نعرفوهم من بكري، بصح ماشي دوكا. دوكا دوك شنو نشوف؟ شغل جدد ولاو شغل كيما هادو كاع، ولاو قريب كاع هكا. علاش تدخل في لعبهم؟ faut pas تدخل في لعبهم، تدخل في لعبهم. واش باين؟ تتقبل rap algérien. حنا طلعنا sur scène كي كنا في الجزائر، خدمنا في الكازيف، خدمنا في تيمقاد، خدمنا في جميلة كذا. بصح حنا علاش خدمنا؟ حنا خدمنا parce que كنا دايرين buzz، parce que هما كانوا يسحقونا، كنا دايرين buzz، كنا نعمرو وحنا ما سحقيناهمش. حنا كنا نعمرو صالات، من جميع صاله كنا نروحو نخدمو فيها كانت تتعمر، فهمت؟ donc كانوا يعيطوا لنا باش يضربوا دراهم parce que على بالهم بلي حنا نعمرو صاله، وحنا كنا نروحو نغنو خو parce que كنا نديرو promotion تاع البوم. وجاو proposaو لنا: اسمع اك تشيبا، غني لي على ال vote، غني لي على la police، غني لي ما على باليش وشنو، غني لي على هادي. jamais قبل. jamais قبلنا خو، jamais قبلنا خو. والله غير proposaو لنا واحد دراهم مخك يحبس، jamais قبلنا خو، jamais قبلنا parce que يا خو كل واحد les principes تاعو خو. ما عباك les principes ما تقدرش تشريهم بدراهم. شنو؟ les principes تقدر تبيعهم génération بدراهم، بصح ما خمم شو خمم فيها مليح هذه الكلمه. les principes تقدر تبيعهم بصح ما تقدرش تشريهم. انت زعما تشري لعمرك les principes والله ما تقدر، بصح باش تبيع les principes تاعك تقدر. فهمتني واش حابين نقول لك؟ هذه خمم فيها مليح، ما تحكوليش انا، فهمتني خو؟ ما والله ما لقيت كاع واش نهضر، والله ما لقيت واش نهضر كاع. ومانيش نهضر رابا، انا نهضر شخصيه، شغل personnalité خو، personnalité. دين ربي يكونوا عندكم personnalité، ما باليش انايا خو. و en plus ما تبهدلوناش les rappeurs. En plus كي هضرت الزوافر هادو. en plus كي هضرت في فيسبوك، درت statut، واحد ال rappeur هذاك فوبيا ولا ما على باليش، راح كتب statut: شعرك طويل كدا. شعرك طويل؟ واش تهضر؟ واش تهضر نتايا؟ واش تهضر؟ جاي تمسخر بالناس وتكذب على الغاشي برك. انا خو انا ما جيتش باش نكلاشيك، ماشي سامع بك كاع انايا خو، ماشي problème تاعي انت كاع. انا طاعت بينا. انا جيت مديت عقلية خو، جيت عطيت رايي parce que شفت حاجة معوجه. ما تجيش تحكي لي حياتك وتقول لي وانا يا وين عايش. ماشي problème تاعي انت وين عايش، وانت ماشي problème تاعك انا وين عايش. حاب نهضروا هكذا. انا ماشي هذيك تاع ندير statut نكلاشي، jamais كلاشيت، انا ما نسحقش les clashs. carrière تاعي complète انا طلعتها بلا les clashs خو. انا au contraire كاين بزاف les rappeurs معروفين دوكا كاع كلاشاوني باش نقول معروفين، كاع كلاشاو افريكا جانجل. كاينين بزاف معروفين دوكا كاع، واش كاين هادوك بكري كانوا يكلاشيونا باش يولوا معروفين. نجبد لك même الاغنية تاعهم اللي مازالوا في يوتيوب كاع، بزاف كاينين بزاف. ماشي problème تاعي انا les clashs. اما كان دوكا شغل غير دين نجي نكلاشيك نتايا. واش تسي واش في énervé؟ t'inquiète، je suis en train d'expliquer les bails là، فهمت خو؟ خلونا، والله العظيم ما تمسخروش بينا l'équipe، اقسم بالله. ماشي كي الواحد زعما يقول la vérité معناتها يكلاشي. ماشي نكلاشي خو، انا نقول غير la vérité، هذا ما كان. انا نقول la vérité خو. هذا تقطع. فاهم؟ ما كان حنا وين رانا في الغربه، هكذا رانا في الغربه. رانا هنا. حنا ما جبناش الخير لهنايا، هكذا حنا ما جبناش الخير لهنايا. On s'en fout، تحكي لهم في حياتك. لا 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 يا خو، parce que يحبوا يهضروا. قال لهم الاخر، قال لهم يهضر بلغه المستعمر. ايا راه. انت لو كان زعما، انت لو كان جيت فوق التراب لو كان راك خرجت بياع déjà. مانيش حاب نكلاشي، والله ماني حاب نكلاشي. خلينا منهم راه. والله فاهم، ما تمسخروش بينا. قالوا تهضر بلغه المستعمر. انا ملي كنت في الجزائر نرابي en français، راه انت ما تمسخرش بينا. سوافرا، انتوما لغة المستعمر. سوافرا. اش بيا اخو، قالوا لغة المستعمر. راك sérieux؟ est-ce que راك sérieux؟ هذيك شغل لقيتها زعما باش تسلك روحك، لقيتها هذه. هو كيهضر مع سولكينغ شعره طويل، اصبر، سولكينغ شعره طويل ويرابي en français. اي راح تقود على روحك، اي راح امشي، راح يا اخي جايح يا اخي. هو كيهضر في تليفون تشيسي وكاع. والله ما تمسخرش بينا اخو. صح. ألو. صح. قاعد بيا هذا. صادق تشيسي. ما نهضرش عليه يا اخو، انا والله ماني نهضر عليك خو، parce que بابلي حتشوف الفيديو هذا. والله ماني نهضر عليك خو، والله ما كنتش عليك، انا كنت على هادو les anciens. انت ماشي problème. وعلاش والله غير ماشي انت اللي problème هضرت؟ تاعي. بغيت نعرف علاش. ايه parce que يا خو. هكا parce que على بالو الطريق كيفاش دايره، تروح تهضر على افريكا جانجل بوزي هذه. والله. يعرفوا الطريق كاع، يعرفوها. donc ماشي problème تاعي. و même يا خو زعما هكذا في بالك زعما شغل دوك لو كان تكلاشيني انا نحن نرجع لك وندير لك غنية وندخل على جاك الاستوديو. ما تمسخرش بينا. خلاص نصروا، ما تهضرش، خلينا منهم. والله. parce que انا ما جيتش نهضر على هاد العفايس، راك فاهم؟ نهضروا على الغلطة شريكي، اللي يدخلوا يروحوا يتبعوا les يا ما anciens. تبعوش هذوك. يتبعوا les anciens، يعاود يطيح rap algérien. كاين ancien من ancien باش نتفاهموا. Les anciens ماشي. يا خو شوف شوف، نهضروا من الاخر. نهضروا من الاخر، تحب تتبع les anciens، كاين مافيا كرو. voilà. واش ما تتبعش مافيا كرو؟ كاين زنقه ريزيستونس، تبع زنقه ريزيستونس. انا pour moi هادو jamais حالو jamais زالو. كاينين من الكاك هاي تبعوا في الزواج. فاهم؟ حبيت تتبع les anciens خو، كاين les anciens اللي لازم تتبعهم خو. je suis désolé، ما تتبعليش n'importe qui. كاين من الكاك قاعد بيا سيد كلاش هالي الوين هادي راه اخلونا والله العظيم. كلاش على الوين. كلاش هالي الوين خو. شوف قوات، كلش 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 قوات، ما عندوش principe. يجي للساز هكا، les rappeurs تاع الساز هكا يقودوا له، ومن بعد يدير لهم، يدير بهم tournée، ومن بعد ما يخلصهمش. حاجة deuxième، يجيب génération جديدة هذه يخدم بهم، كي تجي تفهمهم انت بلي راكو غالطين يكلاشيوك انت ويسبوك انت، parce que تحبوا البراني. هذا جا من طرف الدنيا، جا حرش بكم، دا بلاصة في Alger، يخدم وين يحب، يدير les concerts، نتوما ريحوا كي البوابة هكا تبعوا فيه. هذه هي، ما ربحنا والو. وكي هضرت la vérité بداو يكلاشيو فيا les اذا دار في بالك بلي هو اللي مشى يضرب Algérie، ماشي هو ما اللي. كلاشينيش خو، علاش كلاشيني انايا؟ روح كلاشيني حشاها لك. دار émission زرود ويجيب فيهم يتمسخر فيهم.